دونك البنات، اول فيديو، اول منتج، سمحوا لي، اول منتوج ولا منتج غادي نبدا نتحدث عليه هو هذا اللي كيعرفوه، جو بونس كيعرفوه البنات كاملين، اللي هو هذا لو نوا دو كوكو. هذا البنات كنت خديته ب50 درهم. فريمون زوين، تنستعملو في الوصفات الطبيعيه، سواء الشعر، ماسك الشعر، ولا كنرطب به. راه مرطب قوي صراحه الله، وعجبني بزاف هذا، كنصحكم به. مهم المنتج اللي غادي ندوز من موراه هو لي ديودوران البنات. كنت خديت هذا ديال دوف. كنت خديته ب30 درهم. هو البنات ريحته زوينه وكلشي فيه زوين اكسيتيرا، ما تيخليش زعما العراق وهذا، ولكن فيه واحد الخجحه خايبه، راه هو مازال عامر. شريته ما استعملتوش بزاف، هو انه فيه لاصيل دالومنيوم، والبنات لاصيل دالومنيوم كما عارفين راه هي فريمون خايبه، هي اللي كدير ليستر سرطان الثدي، هي اللي كدير شحال من حاجه. دونك داكشي علاش ملي كنت غنشريه ما قريتش زعما مزيان شنو فيه، ولكن دابا راني حطيته ابار، زعما مبقيتش كنستعملو. باغ كونطخ وليت كنستعمل واحد ديودورون واحد اخر اللي عجبني بزاف صراحه الله، سواء في الريحه ديالو سواء في كلشي، وما فيهش لاسيل دالومنيوم وما فيهش الكحول. هو هذا ديال لو بوتي مارسيي البنات. هو في الثمن العادي ديالو كيدير 30 درهم، ولكن انا ديما كنمشي للمرجان كنلقاه بروموسيون دايرين له 19 درهم ولا 20 درهم، ودونك كناخذها. وراه عندي منه جوج في هاد لودور وفي هاد لودور. البنات والله الا واعر بزاف، وريحته سورتو هاد الشيبي هذا ريحته خطيره. هذا ديال لويل دي اسونسيال دو سوج. دونك هذا ريحته واعره، حتى هذا ريحته واعره زعما اللي كيعجبها، اللي كتعجبها الريحه تكون فخويتي هكا. هذا ديال غرونادين اي ميديتيريان. هذا الفلور دو كوتون، هذا الفلور دو كوتون، وهذا لو غرونادين اي دو ميديتيراني. مهم البنات هادو جربوهم زوينين، انا خديتهم ب20 درهم سولد. هذا 20 درهم وهذا 20 درهم، وفي الثمن العادي ديالهم راه دايرين 30 درهم، دونك ما كاينش فرق بزاف، دونك جربوهم زوينين. المنتج اللي غادي ندوز من بعدو هو ديال الترطيب ديال الجسم. البنات زعما احسن لي دو كورس زعما جربت هو هذا اللي الثمن زعما ديالو ما فايتش 50 درهم، ما كاينين زعما ما احسن منه، ولكن طالعين في الثمن. هذا داير شي واش 32 درهم بحال هكا. كنت خديته من اتقداو، وفريمون البنات كيرطب زوين، وريحته واعره، ريحته غزاله غزاله غزاله. هذا ديال الوفيرا، واعره البنات وكنصحكم تاخذوه. موراها غندوز لهذا ديماكيون ديال الوجه البنات. انا دابا دي تقريبا 3 ولا 4 كنستعمل نفس الديماكيون اللي هو ديال غارني، هذاك لو روز. مؤخرا كنت شريت هذا حتى هو ديال غارني، اللي فيه هذا البنات مخلط بالزيت ديال اللوز الا بقيت عاقله. مهم هذا كتمسحي به سوا لي زيو، زعما لا بوش، لا ليفغ اكسيتيرا، لو فيزاج. فريمون البنات كيمسح زوين وما تيحرقش في العينين، ما تيبقاش ياكلك، وتيمسح زوين، زعما ما كتحتاجيش انك تبقاي تبركي ولا هذا. فريمون غير كديري لي كوطون هكا وتتمسحي وتمسح الوجه زوين. انا بناتور كنستعمل ديما هذاك الغوز، غير ما عرفتش فين عييت ما نقلب عليه ما لقيتوش. دونك ها هو غنخليه لكم هنايا في التصويره. سواء الغوز ولا هذا، انا هادو استعملتهم بجوجهم واعرين البنات، احسن ديماكيون وما تنبدلوش نهائيا. موراها كاين واحد ديماكيون اللي كنت شريته وفريمون صح الله ندمت عليه، اللي هو هذا ديال نيفيا. هذا كان يلا خرج جديد وقلت نجربه، خديته بشي 30 درهم بحال هكاك. هذا ديال 200 مليلتر. هذا البنات انا صراحه الله ضرني في عيني وكلاني وبقى كيحرقني، سواء في مالافغ ولا في عينيا، فريمون ضرني. وها هو راه كتشوفوا هذا تقريبا شي شهرين ولا 3 شهور وعندي بحال هكا، ما كنستعملوش كاع الا خلطته، كنخلطو ديفو هكا
بشي زيت اللوز ولا هذا باش كيجيني مخفف شويه، وموراها كنعاود نغسل وجهي. هذا باغ كونطخ ما كتحتاجيش انك تولي تغسلي وجهك موراه، ولكن هذا كيبقى كيعجبني. بوتيتر انا هذا زعما ما وافقنيش، بوتيتر يقدر يوافق بنات واحد اخرين، ولكن انا بالنسبه ليا ما عجبنيش. كاين حتى هاد لو لي دو هيدراتون ديال الجسم، ديال ايدرما، راها معروفه البنات بزاف. رخيصه فريمون رخيصه زعما، ودايره 13 درهم وزوينه. انا صراحه الله كتعجبني هي، كنستعملها مع هذا، اما كنستعمل هذا ولا كنستعمل هذا. بون كاين هذا حتى هو مرطب ديال، انا هذا صراحه الله ما كنستغناش عليه. هذا الحليب ديال جونسون كنت خديته بشي 50 درهم وقيله، حتى هو من مرجان، وفريمون البنات زوين وريحته زوينه وتيرطب فريمون، تيرطب الجسم بطريقه واعره. هذا حتى هو كنصحكم به البنات، زوين. بالنسبه لي كوطون، انا عندي مشكل في لي كوطون ديسك، باسكو ملي كندير هذا، ملي كنجي نمسح بهم وجهي ولا هذا كيبقاو كيتفرتتو، ما تنحملهمش في داك التفرتيت ديالهم. دونك البنات وليت كناخذ واحده مارك ديال هاد كونتاكت الترا كونتاكت، رخيصه هذه، فيها 120 بياس كوطون ديسك، ورخيصه دايره 12 درهم. هذه ارخص وحده كاينه في السوق وزوينه. الكوطون ديالها ما تيتحلش وزعما ما تيتفرتتش ملي كتبقاي تمسحي به، فريمون البنات زوينه. انا جو فو لو ريكوموند. كاين هذا ان جيل انتيم، هذا جيل انتيم اللي كنت خديته من هاد لا مارك ديال فارماسي، حتى هي راه معروفه بحال الشكل ديال افون وهذا واوريفلام. هذا كنت خديته بشي 39 درهم الا بقيت عاقله. فريمون البنات هذا ديال شجره الشاي، فريمون البنات زوينين صراحه الله، زعما كنصحكم به، واعر واعر واعر. موراها كاينين هاد لي غوماج، كاين واحد غسول ديال الوجه، وهذا مقشر ديال الوجه. هادو البنات كنت خديت هذا هو الاولاني ديال الخوخ ديال المشمش ونواه القمح. كنت خديتو البنات، وفريمون هذا مقشر زعما ديال البشره، وفريمون كان عجبني. ديال هيمالايا كان فريمون زعما عجبني، وجاني مع وجهي وكلشي. وقلت علاش لا ما نزيدش منه شي غسول ديال الوجه اخر، باسكو عجبني هذا، قلت نزيد منه غسول. وانا ناخذ هذا حتى هو ديال هيمالايا، هذا ديال العرق السوس والصمغ الابيض. هذا نورمالمون غسول ديال يعني يومي ديال تبييض الوجه، ولكن البنات ما نكذبش عليكم ما عجبنيش. هذا عجبني ديال المشمش، وهذا ما عجبنيش. جاني كينشف الوجه بزاف، واخا انا كنضغط موراه تينشف الوجه بزاف، وما جاني الصراحه الله مع بجوجي. هذا كنت خديته بشي 49 درهم، وهذا لا ميم شوز حتى هو بشي 49 درهم. ولكن ما ننصحكمش بهذا، سورتو اللي البشره ديالتها جافه. انا بشرتي شويه جافه، وكيزيد هذا زعما يجففها ليا. دونك البنات ما ننصحكمش به، ولكن هذا فريمون توب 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 ديال تقشير الوجه. فيه واحد الريحه واعره وعجبني بزاف، زعما ما تيخليش لابو هكا زعما ناشفه. وهذا وكنستعملو تقريبا 3 ايام في الاسبوع بحال هكاك. موراها البنات غادي ندوز غنهضر لكم على واحد عييت ما نقلب عليه، ما لقيتوش هنايا. واحد كريم دو كور ديال فازلين. هنا نوريكم التصويره ديالو هنا البنات، فريمون غزال. كنت لقيته بروموسيون في مرجان بشي 30 درهم بحال هكاك، وكانوا عاطين معاه هاد فازلين. هذا زوين البنات بزاف، داك لو كريم دو كور فريمون استعملته وجربته، راني ساليته، واعر وزعما فيه واحد الريحه خطيره زعما ما نعاود لكمش، وكيرطب زوين. وكانوا عطاوني مع هاد فازلين هذا كنستعملو حتى هو هكا سواء الملافق ولا هذا. كاين حتى واحد فازلين واحد اخر غنخليه لكم هنا، هذاك هو اللي كنستعمل بزاف ديال الالوفيرا. كنت خديته من لا فارماسي بشي وقيله واش
المهم ما غاليش بزاف البنات، ما فايتش 30 درهم، ما عقلتش صراحه الله بالضبط بشحال، ولكن ما فايتش 30 درهم. فريمون البنات زوينين. وكنديروا في الفتره انا ديال الشتا كيبقى فمي كيتقشر بزاف بزاف، وعييت زعما ما ندير في هذا، درت لابيلو درت كلشي ولكن ما كيرطبوليش. ولكن هذا الفازلين هذا اللي وريتكم ديال الوفيرا والله البنات اللي غادي تشكروني عليه، ما غاديش تبقاو ما يبقاش يخطاكم، فريمون زوين. وكانت نصحتني صحه الله به واحد البنت صاحبتي هي اللي قالت لي شنو ومشيت خديته وعجبني بزاف، وكان زعما كنحفزكم انكم تاخذوه. مورها البنات هذا كنت خديته حتى هو من فارماسي، من لا مارك ديال فارماسي. هاد ابيليكس كريم مزيل للشعر، سواء كديروه هنايا دوفي ولا اكسيتيرا. زوين صراحه الله، ما كيحرقش وزعما عجبني انه ما تيحرقش ديك البلاصه فين كديريه. وما تيخليش زعما شي اثار ولا تيخرج لك حبوب. انا بالنسبه لي زعما ما دار لي لا حساسيه لا والو، وكنستعملو وزوين وعجبني. موراها غندوز لي بودغ. هذه البنات ديال جونسون، هذه واعره ريحتها غزاله، كنت خديتها بشي 39 درهم ولا شي 49 درهم بحال هكاك. كنت خديتها من مرجان، زوينه البنات بزاف، وانا كنستعملها هنايا زعما كنستعملها بوغ لو ميكاب. هنايا تنفتح بها هاد المناطق، زوينه البنات بزاف والله العظيم. الا كان زعما كنصحكم اللي ما قادرش يشري هذيك لا بودغ الصفراء، كنصحوا بهذه زوينه، زعما تتنشف ديك المناطق ما كتخليهمش مزيتين وزوينه بزاف، وكنقول لكم تستعملوه. كاينه هاد لا بودغ حتى هي ديال اوريفلام. هذه كنت خديتها، هذه البنات ريحتها واعره فوق ما كتسالي لي وحده، كنكوموندي وحده اخرى ما كنستغناش عليها، ريحتها واعره وتتعطي هذه بور لو كور. كنديرها للجسم ديالي مور الحمام ولا مور الدوش. كتعطي واحد الرطوبيه للجسم واعره، واحد الريحه كتخلي فيه غزاله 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 البنات. كننصحكم انكم تاخذوها زوينه. اخر حاجه البنات واللي هو الكود كور ديالي، اللي كان راه ديجا سبقت وهضرت عليه في واحد الفيديو. هو احسن مرطب ديال الوجه، انا استعملت زعما كاع المرطبات البنات، ولكن هاد اوليو سكين الثمن ديالها زعما مقارنه المفعول ديالها مقارنه بالثمن ديالها خصها تكون هذه دايره واحد 200 درهم ولا اكثر، خصهم زعما يعطيوها الثمن. ولكن البنات هي دايره 15 درهم عند لا فارماسي. كتمشي عند لا فارماسي وكتقول له عطيني اوليو سكين، راه معروفه ديال الترطيب ديال الوجه، وانا كنستعملها لوجهي بزاف الصراحه. هي مصنوعه من الفيتامين او والويل دامون دوس. دونك البنات واعره بزاف والله العظيم، احسن من شي منتجات اللي شريتهم ب 200 درهم وكثر وما عجبونيش بحال هذه واعره البنات وكترطب زوين. سالينا المنتجات ديالنا. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، واللي استعملت شي برودوي من اللي وريتكم وعجبها ولا ما عجبهاش تقولها لي في كومونتير، تخلي لي الكومونتير ديالها. كنتمنى البنات يكون عجبكم الفيديو وكلشي. في فيديو اخر ان شاء الله، وما تنساوش تابوناو في ماشين باش يوصلكم الجديد ديالي، وديروا الجرس باش يوصلكم كل جديد وكل فيديو كنحط. نتمنى لكم بون فان دو جورني، وتهلاو فراسكم، كنبغيكم بزاف. باي باي.